الرحمن الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وشرح صدور الصحابة الصادقين بالتوحيد والإيقان، وصلوات الله تعالى على حبيبه والامتنان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليبلغ الشاهد الغائب، أو كما قال: صدق الله وصدق رسوله. صاحب الفضيلة، معالي رئيس الحفل الميمون، وأساتذتي الكرام، وإخواني المكرمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يثبت صدري ويبعث في نفسي الفرح والحبور أن فسح لي أساتذة الأعزة المجال وهيئوا لي هذه الفرصة المباركة التي أتمكن فيها من إلقاء بعض الكلمات على الموضوع، أي الدعوة إلى الله ومقتضياتها. أيها الأفاضل، لو ألقينا نظرات عابرة على أوضاع الإنسانية قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، لوجدنا العالم يصطرم في رق المادة وعبودية الشهوة والسلطان القوة، فلم يكن للأسرة نظام، ولا للقبيلة لائحة، ولا للعقيدة شريعة، بل كان يعانى تفكك الخلق وتخلل الرجوة وتغلب الأثرة وتحكم السفاهة. والأدهى من ذلك أنه كان حيوانيا شهوة الغلب مادية، وغاية اللذة أنانيا شريعته الهوى. فأراد الله الخالق الرحمن الرحيم أن يرحم هذا العالم المفكك وهو أرحم الراحمين، فبعث رسوله النبي الأمين، وإنه بدأ جهده الجليل وبلغ رسالته بكل التوثيق وما تكاسل فيه لوقت دقيق، فتقبل الله فكره العميق، فأثمرت شجرة اجتهاده ثمرا ثمين، فلم تزل تبرح الأنوار وتنتشر والظلمات تتقلص، فلم تلبث إلا أن اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بيت. ما كان هذا إلا أخذ الأمر العظيم الميمون المتين. يا إخوة الإسلام، الآن فسدت البيئة كذلك بعدما صلحت، وضاقت الأرض على الخلق بما رحبت وامتلأت، والآفاق من عبدة الطاغوت والبدع في الدين، وصار الحق رسما عافيا. أسألكم معذرة إليكم، ما هو واجبنا في هذه الظروف المزعجة الخطرة التي تثير الحزن والكآبة؟ فتعالوا معي نتفكر ساعة، ألا إن ما توصلنا إليه من النتيجة أنه ليس لنا إلا أن نحمل رسالة الله الخالدة ونصلح هذا المجتمع البشرية، وفيه فلاحنا في الأولى والآخرة. قال الله جل وعلا في كلامه العظيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وكذلك قال حاثا على هذا الأمر الميمون: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ولكن إخواني الأعزة، لا بد لنا أن نتقدم إلى هذا المجال
أنا شاهد وكذلك على الداعي أن يشكر الله جل وعلا حق الشكر على أوضاعه في هذا المقام البين. وكذلك على الداعي أن يشكر الله جل وعلا حق الشكر على أوضاعه التوفيق في هذا المقام البين، وأن يطيعه مع خوفا من عقابه وطمعا في ثوابه، لا يكون جريئا ولا مستكبرا بهذا الأمر، ولا يحقرن من الناس أحدا، ولا ينظرن إلى خطأ الناس، بل عليه أن يتوجه إلى حسناتهم فقط، ولا ينظر إلى السيئات بنظرة عابرة أيضا، وألا يحبط عمله وهو لا يشعر ولا يجد عند الله سوى حسرة وندامة. عليه أن يعامل الناس بخلق حسن ولا يكون غليظ القلب، وإلا لا يتقرب إليه أحد من الناس، بل يشيع منه التنفر كما قال الله عز وجل: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، وغير ذلك من الأمور. أخيرا فنسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لهذا الأمر العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.